What's up girls and boys؟ المهم اخوتي، في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش تريني واخا ما عندكمش الوقت، واخا عندك 5 دقائق من وقتك غادي تريني فيها وتطلع فورما. الا بغيت تعرف كيفاش، خليك مع التمارين وخليك مع هذا الفيديو حتى الاخر. Let's go, my friend. نيشان dips. كما كتشوفوا اخوتي، هذا هو السر باش انك تطلع فورما واخا ما عندكش الوقت. تقدر دير هاد التمارين هادو اللي كيكونوا تمارين مركبه، كيشغلوا جميع العضلات يعني في دقه واحده. المهم ومازال الا بغيت تحصل على النتيجه، خليك معايا باش نوريك جميع التمارين، حيت مازال تمارين مور هادو حتى هما مهمين، خصك ضروري تكمل حتى الاخر. زيد جوج، زيد واحد. back back dips. وكما كتشوفوا اخوتي، مازال مع ال dips. بحكم انك ما عندكش الوقت، يعني ضروري خصك دير هاد التمارين super set pull ups. كندوزو لل dips، وخليك معايا باش نوريك شنو غادي دير مورا هاد التمرين. كما كتشوفوا اخوتي، مباشرة كندوزو لل push ups. push ups هو واحد التمرين اللي يعني تمرين كامل كيخدم لك جميع العضلات. احسن تمرين push ups بطبيعة الحال، غني عن التعريف. بالنسبة لل série، تدير واحد 3 ديال les rondes، حيتاش ما عندناش الوقت، 5 دقائق، يعني super set، وكل série تحاول حتى الفشل العضلي. يعني pull ups 12، ما ترتاحش، direct لل dips، عاوتاني ال dips 15 ولا حتى الفشل العضلي، direct لل push ups. ودابا مازال واحد التمارين اللي بواحد القبضة الضيقه، الا بغيتي تزيدو خليكم معايا. مباشرة كندوزو لل pull ups. كما كتشوفوا، القبضة يعني ضيقة باش نستهدفو عاوتاني عضلات واحدة اخرين. وبالنسبة 12، شحال ما قديتي، وخليك معايا باش تشوف شنو غادي ندير موراها بالضبط، نيشان بدون راحة. كما كتشوفوا خوتي، موراها كندوزو لل dips super set، يعني ما كترتاحش ما بين ال série وال série. مازال تمرين مورا اللي هو مهم، الا بغيتي تعرفوه هو اخر تمرين غيكون معنا في هذا الفيديو. خليك مع الفيديو. وبالنسبة هذا هو اخر تمرين، يكون عبارة عن push ups ولكن diamond، اللي نستهدفو فيه triceps، ال upper chest، يعني عضلات واحدة اخرين. وكما كتشوفوا، التمارين اللي عطيتكم كاملين مركبه. ما عندكش الوقت، عندك 5 دقائق، تطلع pump خطيره. وجرب هاد التمارين وكتب لي في ال comments كي كانت ال pump. وكنكون وصلنا يعني لنهاية الفيديو. كون على يقين الا طبقتي معايا التمارين اللي هي مركبة، تحصل على واحد الفورمة يعني مزيانة، pump خطيرة، فقط يعني. وزن الجسم، ما محتاج لا معدات لا والو، في اي مكان وفي اي زمان. وإلا كان عندك الوقت الكافي وبغيتي دير حصة كاملة، ضروري تفرج هاد الفيديو اللي نخلي لك هنايا.